السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل في كبة تاتش كفتة الرز، وهنجربها لأول مرة فيها، وهقول لكم رأيي فيها بصراحة. احنا عملنا فيديو قبل كده عن كبة تاتش في فرم اللحمة والخضار والبصل والعصير والطماطم، هسيب لكم اللينك بتاعه في اول تعليق لو حابين ترجعوا له. انا هنا النهارده هنعمل كفتة الرز. يلا بينا نبدأ ونقول بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى. زي ما انتم شايفين كده دي المكونات بتاعتنا. معانا هنا خضرة والتوابل بتاعتنا، ودي تقريبا نص كيلو من اللحمة اللي فرمناها مع بعض في الكبة قبل كده، وبصلاية كده كبيرة، وثلاث اربع فصوص من الثوم كبار. ويعني النص كيلو اللحمة هحط له تقريبا كيلو الا ربع من الرز. الرز يا بنات رز مصري عادي خالص. دي الخضرة اهي تقريبا يعني رابطة كده حلوة. الرز انا طبعا نقيته وغسلته ونقعته لمدة 10 دقايق في المية، وبعدين صفيته كويس من المية. يعني غسلته ونقعته في المية، سبته في قلب المية 10 دقايق ربع ساعة، وبعدين صفيته من المية. هحط بقى كل المكونات بتاعتي كده. انا طبعا مستخدمة توابل فلفل اسود وكمون وكزبرة وبابريكا، ولو عايزة تحطي انتي اي اضافات تانية ضيفي، يعني عايزة تحطي اي بهارات انتي بتفضليها مفيش مشكلة. انا حطيت اللحم اهو، وحطيت البصل والثوم والخضرة والرز، وحطيت كل المكونات. انا زي ما قلت لكم دي الكبة 2 لتر، تمام. القوة بتاعتها 700 واط. فانا قلت المفروض ان هي يعني هتاخد الكمية دي. انا عاملة يدوبك بس نص كيلو لحمة، مش ياما يعني. فجيت اضربها زي ما انتوا شايفين اهو، لقيت اللي تحت بينعم واللي فوق زي ما هو، تمام. انتوا شايفين في الكاميرا اهو باين. فيعني فضلت اضرب فيها يعني شوية حلوين كده بنفس الطريقة، اللي تحت ينعم واللي فوق زي ما هو. فعملت ايه بقى؟ رحت مفضياها اهو، فضيت كل الحاجات اللي جوه الكبة، وبدأت بقى ان انا احط شوية بشوية كده صغيرين، علشان الكبة تعرف تفرمها، تمام. يبقى انا حطيت الكمية اللي انا كنت بعملها دي كلها مع بعضها، ما اتفرمتش يا بنات كويس، رغم ان انا ضربتها اكتر من مرة في الكبة. قلت يعني احاول برضو اقلبها كده اللي فوق تحت، برضو النتيجة مكانتش حلوة. رحت مفضية كل اللي كان في الكبة في الطبق ده، وهحط بقى كده جزء بجزء علشان ينعم معايا ويبقى كويس، تمام. انا يا بنات بقول لكم اللي حصل معايا مع الكبه بكل امانه وبكل صدق، علشان برضو اللي عايز يجيب النوع دوت يبقى عارف ايه اللي فيها بالظبط. لان انا قبل ما اجيبها كنت محتاره عايزه اجيبها، كنت عايزه اجيب فريش، بس فريش لقيت الوعاء بتاعها صغير قوي، فبصراحه فضلت دي علشان كده. بس يعني النتيجة بتاعتها في كفتة الرز في الاول ما كانتش عجباني. زي ما انتوا شايفين بقى انا بدأت هنا اقسم الخليط بتاعي، واحط كده جزء بجزء في الوعاء واضربه علشان ينعم معايا. يا ريت يا بنات لو اول مرة يزورني في القناة، لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني باشتراك ولايك. اضغطي على كلمة اشتراك اللي بالاحمر او سبسكرايب، وفعلي زر الجرس عشان توصلك مني كل الفيديوهات. زي ما انتوا شايفين بقى اهو انا يعني بضرب فيها لحد ما تنعم خالص، جزء بجزء، يعني جزء بجزء. ده شكل الكفتة بتاعتي بعد ما انضربت كلها. طبعا ضربتها جزء بجزء زي ما قلت لكم، يعني ما بقيتش بقى ماليه الايه الوعاء بتاعها على الاخر اهو. ده شكلها اهو، شايفين؟ هي بتلزق حاجه بسيطه خالص، بس طبعا مع يعني هنعوز ايدينا كده سقطة زيت ونصبعها هتبقى كويسه جدا ان شاء الله. بصوا اهو بتصبع بمنتهى السهوله، وده شكلها اهو. هنصبع بقى كل الكميه، نعملها كده صوابع او دواير او زي ما انتوا عايزين اهو.
هنقليها بقى في الزيت. ده شكلها اهو يا بنات، احكموا انتوا. انا اديتها في كفتة الرز 8/10. 8/10 لان هي ما خدتش كل الكمية، لان طبعا الوعاء كان نصه فاضي من فوق علشان تضرب كويس، فاهميني؟ طبعا قليت كل الكفتة اهو. وجبت بصلايه كده في معلقه سمنه ودبلتها فيها وفصين توم، وجبت الصلصه بتاعتي نزلت بيها، والتوابل كزبره ناشفه وبابريكا وفلفل اسود وكمون ونص معلقه صغيره من بهارات اللحمه. بعد ما خدت غلوه كده نزلت بالكفته بتاعتي زي ما انتم شايفين، سبتها زي ربع ساعه على النار لما استوت. ويا ريت بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اشتراك ولايك في القناه. ده شكل الكفته.